السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكمل الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال الترموديناميك على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك. دونك هاد الحصة تكون بسيطة بزاف لأن شفناها بعدا، ولكن دابا نشوفوها اون فونكسيون دو لا انرجي انترن. دونك شفنا لو كونفيسيون كالوريمتريك، ولكن دابا دونك شفناهم جبدنا أن ال كتساوي هاد القيمة، نيو كتساوي اش كتساوي لامدا كتساوي. اللي مشاش الحصص الفايتين يمشي يشوفهم. دونك هاد البارتي هادي شفناها في الحصه الفايته. صافي دابا نحاولوا نجبدوا هاد البارتي هادي كامله صافي اون فونكسيون. دوما كيما كتشوف ان لي كونفيسيون كالوريمتريك اون فونكسيون ديال لي انرجي انترن اللي شفنا في الحصه الفايته، يعني الطاقه الداخليه. مزيان. الوغ اول حاجه غنبداو فيها، غنبداو باكسبريسيون دو لا كونتيتي دو شالور بالنسبه للترانسفورماسيون ريفيرسيبل. عندنا ثلاثة دي رون كي كتساوي هاد القيمة، دي رون كي كتساوي هاد القيمة الجوجة، دي رون كي كتساوي القيمة الثالثة. مزيان. الوغ الحاجة الجديدة اللي نشوفو وهي دي رون كي كتساوي القيمة الرابعة، وهذه هي لا بروميير برانسيب دي تيرموديناميك. إلا عرف شفنا في الحصة بروميير برانسيب دي تيرموديناميك أن دي دي إي كتساوي دي رون كيو بلوس دي رون دبليو. مزيان. دونك حيث ان دي رون كو نخليوها لان بغيناها، دونك ولكن دو رون دبليو كتساوي لنا موان بي في دي دو في. مزيان. حنا بغينا دي رون كو، اشنو تساوي لنا؟ هادي نجيبوها لهنا، يعني تعطينا دي دو اي بلس بي دو في. دونك هي الرولاسيون الرابعه بالنسبه لا كونتيتي دو شالور دو رون كي كتساوي لنا هاد القيمه دي دو اي بلس بي في دو في. الوغ بالنسبه لا بروميير برانسيب دي تيرموديناميك. مزيان. اولا حنا كنعرفوا ان او وهي لو انرجي انترن، او انرجي انترن انها فونكسيون ديتا. الوغ بما انها فونكسيون ديتا يعني نكتبوها هنايا قلنا نكتبوها في الاول اون فونكسيون دو تي اي في، يعني ان او عرفنا انها فونكسيون ديتا وشرحنا الحصه الفايته علاش. وهنايا تي اون فونكسيون دو تي و في، يعني تي و في هنايا هما لو فاريابل عندنا في هاد الحاله هادي. اي فونكسيون كتبوها هنا فونكسيون ديتا. مزيان. بما ان او فونكسيون ديتا وقلنا ان او انها ديفيرونسيال توتال اكزاكت، يعني كتكتب على شكل دي دي او، اشنو كتساوي لنا؟ الوغ كتساوي لنا دي رون او على دي رون تي فاش في دي دو تي، حيث في كونستانت بلوس لا ديريفي بارسيال دو u par rapport à v حيث t كونستانت في دي دو في. دونك هادشي خاص تكون مشيتي معنا في الكور من الاول حتى لدابا باش انك تفهم اشنو كنحطو دابا. دونك هذه كتابه ديال لي ديفيرونسيال، حيت كنكتبو دي يعني انها ديفيرونسيال توتال اكزاكت. مزيان. الوغ نكملو. الوغ دابا شنو عندنا؟ غنخدمو بهاد لا غولاسيون هادي. دونك هاد لا غولاسيون كتقولنا ان دي رون كيو كتساوي لنا دي دو او بلس بي في دي دو في. متفق معايا؟ سي تري بيان. دي دو اي ها هي غنروبلاسيوها هنايا. دونك كتعطينا دي رون كيو كتساوي لنا دي دو اي غنروبلاسيوها هي دي رون اي على دي رون تي في كونستانت في دي دو تي بلس لا ديريفي بارسيال دو اي بارابور ا في. دونك في نديرو لها بحال هكا باش ما تخلطناش مع او. مزيان. الوغ لا ديريفي بارسيال دو u par rapport à v حيث t constante في d de v ما نساوش بلس p في d de v. الوغ اشنو غنديرو هنايا؟ غنحاول اني نعمل بالدي دو في. دونك غتعطينا دي رون كيو اشنو كتساوي لنا لا ديريفي بارسيال دو i par rapport à t حيث v constante في d de t بلس لا ديريفي بارسيال دو i par rapport à v حيث تي كونستانت بلس بي باش عملنا بالدي دو في. كيما قلت لكم هاد البارتي ساهله بزاف، هي لو كالكول وشي حاجه بسيطه. الوغ دابا اشنو كنشوفو ان هاد لا غولاسيون هادي هي دي دو تي و دي دو في راها هي. دونك هي هادي غولاسيون الاولى. هذا كيعني ان عندنا دي رون كي كتساوي لنا دي دو تي دي دو في.
هذا اللي قدام دي دو تي راه كيساوي لنا اللي قدام دي دو تي هنا. دونك يعني ان سي في في هذه الحاله اللي مضروبه في دي دو تي هي اللي مضروبه في دي دو هنا، يعني كتساوي لنا دي في بارسيال دو اي بارابور ا تي، حيث في كونستانت. لا ميم شوز هنايا، دونك عندنا ال مضروبه في دي دو في، دونك ال كتساوي لنا هاد القيمه هادي، يعني ندير في بارسيال دو اي بارابور ا في حيث تي كونستانت بلس بي، هذه هي ال. نتاكدوا من النتيجه، ها هي ال عندنا كتساوي لنا بي في لا ديريفي بارسيال دو اي بارابور ا تي كونستانت، وي، و سي في كتساوي لنا لا ديريفي بارسيال دو اي بارابور ا تي حيث في كونستانت. دونك كما كتشوفوا ان استنتجنا لو كونفيسيون. شنو استنتجنا دابا؟ استنتجنا سي في و ال. مزيان، نكملوا نستنتجوا لو كونفيسيون الاخرين. الوغ نفس لا ميثود. دونك كنعرفوا ان او ان فونكسيون ديتا، دونك ولكن هنايا غادي نبدلوا لي فاريابل. دونك خدمنا في الاول في تي في، دابا نخدموا تي بي. تي بي مزيان. شنو غادي يتغير هنايا؟ بلاصه في غادي نخدموا بي. مزيان، بي بي بي. مزيان. الوغ غادي نخدموا بنفس الغولاسيون اللي عندنا، دونك ولكن هنايا غادي نخدموا بعدا بلا فونكسيون اخرى، فونكسيون ديتا اخرى وهي في. كنعرفوا ان في فونكسيون ديتا بالنسبه لدلالات في دو حتى هي نديروا لها بالتي و بي. تي و بي، وي، تي و بي باش تخرج لنا اون فونكسيون دو تي و بي. سي بيان. الوغ دونك هادي كتكتب لنا دونك في اي ان فونكسيون ديتا، يعني في هو لو فاريابل، تي و بي عفوا في هي الفونكسيون، تي و بي هما لو فاريابل. دونك كتكتب لنا على شكل دي دو في نديرو لها بحال هكا، كتساوي لنا لا ديريفي بارسيال دو في بارابور اش ا تي بي كونستانت في دي دو تي. مزيان، بلوس لا ديريفي بارسيال دو في بارابور ا بي تي كونستانت دي دو بي. دونك هادشي خاصو يكون مضبوط. صافي مزيان. الوغ شنو غادي نخدمو؟ غادي نخدمو لا غولاسيون سويفون. عندنا ان دي رون كيو شنو كتساوي لنا دي دو يو بلس بي في دي في. مزيان. الوغ دي دو يو عندنا غادي نروبلاسيوها هنايا، دونك غتعطينا لا ديريفي بارسيال دو يو بارابور ا تي حيث بي كونستانت في دي دو تي بلس لا ديريفي بارسيال دو اي بارابور ا بي حيث تي كونستانت في دي دو بي. دونك هادشي غير كالكول بلس بي في دو في. دي في ها هي غادي نروبلاسيوها، دونك غنضربو نيشان بي نشروها، دونك غتعطينا بي فوا لا ديريفي بارسيال دو في بارابور ا تي حيث بي كونستانت في تي دو تي، دونك بلس بي في لا ديريفي بارسيال دو في بارابور ا بي في دي بي. مزيان، حيث تي كونستانت. سي تري بيان. دونك هنا نحاول انني نعمل اللي عندهم دي دو تي بوحدهم، اللي عندهم دي دو في عندهم، اللي عندهم دي دو تي هادي وهادي. دونك غادي نجمعهم، يعني شنو كتساوي لنا هادي؟ كتساوي لنا لا ديريفي بارسيال دو اي بارابور ا تي حيث بي كونستانت بلس اللي فيهم بي، يعني بي على لا ديريفي بارسيال دو في بارابور ا تي حيث بي كونستانت. سي تري بيان. دونك على فوا دي دو تي سي سامبلومون زائد لا ميم شوز هادي مع هادي اللي فيهم دي دو بي. الوغ غتعطينا لا ديريفي بارسيال دو اي بارابور ا بي تي كونستانت بلس بي في لا ديريفي بارسيال دو في بارابور ا بي تي كونستانت. هادشي كامل عامل على دي دو بي. سي تري بيان. شكون هي هادي؟ هادي هي دي رونكي. غنشوفو ليكواسيون اللي كتشبه ليها، يعني دي رونكي بدلالة دي دو تي و دي دو بي هي لا غولاسيون دو. مزيان. يعني اش كيعني هذا؟ كيعني ان هادي هي اللي مضروبه في دي دو بي هي سي بي، وكيعني ان هادي اللي مضروبه في دي دو بي هي اش. اجي نتاكدوا. دونك سي بي ها هي كتساوي لنا دي رون او على دي رون تي في بي كونستانت، وي، بلس بي في لا ديريفي بارسي دو في بارابور ا تي بي كونستانت، وي صحيحه. دونك نمشيو لاش لا ميم شوز، لا ديريفي بارسي دو او بارابور ا بي تي كونستانت بلس بي لا ديريفي بار في بارابور ا بي تي كونستانت. سي تري بيان. دونك احنا استنتجنا سي بي او اش.
لا ميم ميثود. دونك اشنو استنتجنا؟ سي بي و اش لا ميم ميثود نديمونطريو على اش اي نو لاندا اي نو. مزيان. الو نمحيوها ونكملو. نفس لا ميثود غير نغيرو هنايا لي فاريابل. غنخدمو بي و في اللي بقاو لنا صافي. غنخدمو بلي فاريابل بي و في. دونك هنايا غتعطينا بي، دونك بي و في كونستانت، يعني هادي عطينا دي دو بي، وهنايا تعطينا بدالة في و بي كونستانت، وهنا دي دو في. سي تري بيان. نتأكدو عندك لا ديريفي بارسيال بي بي في بي كون. وي سي تري بيان. الوغ اشنو عندنا هنايا؟ سي سامبلومون عندنا ان دي رون كيو شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دي دو يو بلوس بي دو في. مزيان. دونك دي رون كيو شنو تساوي لنا؟ دي دو يو انا نبلاصيو بعدي لا ديريفي بارسيال دو يو بارابور ا بي في كونستانت في دي دو بي بلوس لا ديريفي بارسيال دو يو بارابور يو هادي. دونك هاد في نحاول نبقى نديرو لها بحال هكا باش ما دونك في دونك لا dérivée partielle de V par rapport à P حيث دي في سي تري بيان. وشنو نزيدو؟ زائد بي في دو في. سي سامبلومون نعملو بالدي دو في غتعطينا دي رون كيو ايغال لا dérivée partielle de U par rapport à P V constante في دي دو بي ياك بلوس la dérivée partielle de I par rapport à V, P constante plus P fois D de V. C'est très bien. Donc, هنايا كنستنتجو حسب لا غولاسيون 3. لا غولاسيون 3 دونك هادي تقدر ان نقولو اش هي اش اللي مضروبه في دي دو بي ياك، هي لاندا عفوا، هي لاندا، وبالنسبه اللي مضروب في دي دو في هي نو. اجي نتاكدو. مزيان. Alors lambda, il y a la dérivée partielle de I par rapport à... Oui, c'est très bien. Nu, la dérivée partielle, c'est très bien. Donc, هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي. هاد البارتي يقدر ما يكونش عطيهاك البروف في الكور، ولكن يقدر يعطيهاك في لي زيكزيرسيس اكسيتيرا. يقولك مونطري كو ان سي في كتساوي هاد القيمه ولا كتساوي. دونك تقدر تخدم هاد لا ميثود هادو ببساطه بزاف. الوغ نتلاقاو في الحصه الجايه ان شاء الله بالنسبه للتيرمو ديناميك.